هذا مجنون. مرحبا واهلا وسهلا بالجميع، ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه الماضيه. شفت كثير في تفاعل مع الميتسوبيشي ستاريون اللي عليها موتور ايفو كان. هحاول اجيب كثير سيارات مثل هيك غريبه ونادره بالاردن، عشان صراحه كثير في سيارات هون بيشتغلوهم ما بتشوفوهم كثير برا، وكثير ناس اشتكوا موضوع الصوت. لما اكون حوالين السيارات صوتي ما عم بيكون واضح. وصيت الكيت تبع المايك تبع الجو برو بس لسه ما وصلت، فان شاء الله الحلقه الجايه رح تكون الصوت كثير اوضح ورح يكون وصل المايك. هاي هي سيارة محمد تيسير تبعت سبيد تيست، جاي يشيك عليها. ما فيها شيء بس سبيد تيست له يمكن 6-7 اشهر مو صاير سبيد تيست، فجاي بس يشيك. السيارة موتور ايفو 7 عليها ستروكر 2.3، وشايفين التربو مش كتير كبير، صغير. اتش كاس جي تي 2 هو بخلوه صغير عشان يفتح بكير. الباقي كمنظر كله شبه ستوك. الثلاجة الأصلية، الانتيك الأصلية، الستوك هي أحسن شيء للسبيد تيست عشان بيفتح بكير. بخاخات عليها 2000 سي سي، عليها كل شيء ممكن يحتاجه للسبيد تيست يعني. فالسيارة هاي ما بتطلع هورس باور كثير عالي، بس فيها عزم من ار بي ام واطي فظيع، اللي هو هذا كل حدا بيحتاجه للسبيد تيست يعني. يعني السيارة يمكن 400 حصان هلا ببين، بس إذا بتطلع فيها على الطريق بتحسها 1000 حصان قد ما فيها عزم من ار بي ام واطي. هلا حفرجيكم شو قصدي. وعليها بريكس الكون مثل ما شايفين. كثير مهم بالسبيد تيست البريكات عشان تعمل ليت بريك، وعشان يمسك البريك مع السليك لما يكون عندك كثير ثبات. من جوا بسيطة، بطانات باب كاربون فايبر، الباب كله مخفف، التابلو تبعها الأصلي. جدا بسيطة من جوا مثل ما شايفين. سيارات سبيد تيست هيك كلهم، حتى سيارات الدريفت. الحلو بالسيارة هاي، السيارة ولا عمرها نزلت عن بوديوم. لما كنت أنا أنزل فيها كنت أجيب فيها بوديوم، لما كان ينزل أحمد زيدان يجيب فيها بوديوم. محمد تيسير أخذ 2 أظن ورا بعض بطولة الأردن فيها، وهلا رجع الموتو سبورت بالأردن. فأول سبيد تيست يوم الجمعة هذا يعني، والدريفت أظن الأسبوع اللي بعده. هلا كل حدا نازل سبيد تيست عم يشيكوا سياراتهم يتأكدوا كل شيء تمام قبل ما ينزلوا يوم الجمعة. حنعمل أول رن ونشوف. وعليها اكيد دوك بوكس 5 غيار مثل الجير العادي، بس فيك تغير بدون كلتش وغيارات اسرع يعني. هاي اول دعسه سويناها فيها 273 بوست واطي، بس السياره كثير فيها نقص بنزين. افتح الجراف، شايفين الاي اف ار عم بيوصل 14. فعشان هيك بيجي بشيكوا على السيارة مرات من الوقفة، بخاخ بيضعف، بيدخل في وسخ. السيارة كثير لين فبدها شغل شوي. على نفس البوست تحسنت تقريبا 60 حصان لسه، عشان كثير كان فيها نقص بنزين. هذا المنقط كان اول ما اجت السياره نقص بنزين كثير، هلا صار اضبط 12 و3 12. طلعوا قديش فرق التورك مثلا من ار بي ام واطي منقط. اما اول دعسه اجت الكامل هلا حتى كل الهورس باور فرق كثير بفرق يعني. بس هلا بين معنا في تقطيعه هون على العالي، نجرب كام شافت سنسور ونشوف شو بصير. هاي واحدة من الأسباب اللي لازم كل فترة واحد يجي يشيك يعني، حتى لو ما بده عيار نعمل بس رن على الداينو نشيك قراءات السيارة. إذا فيها مشكلة بنعدل عليها، ما في مشكلة بضل مروح. بس طلعوا قديش هي طلعت لين، قديش فرق. لو ضل يدعس مثل ما هي هيك كسر الموتور على طول. هلا لساتنا على 0.9 خلص نغير كام شافت سنسور نروح تقطيعة، نفتح بوست ونشوف قديش السيارة رح توصل. بس أتوقع رح توصل فوق 400 يعني شايفه أنا.
ضعف. ايوه بس لسه في مشكله بالبوست شوي هون، بيطلع بيرجع بينزل. هلا بنشوف شو القصه. فتحنا هلا بوست، جابت 530 و 845 تورك، يعني حتى اكثر ما انا كنت متوقع. كنا حنسكر على 450. هذا هو الجراف تبع السياره، شايفين قديش بيفتح بكير. يعني مثلا على 2900 ار بي ام عنده تقريبا 1 و2 بار. تخيلوا قديش بكير وقديش التورك بيجي بكير. هورس باور بينزل شوي هون، الا ينزل عشان البوست بينزل، بس في هون مشكله بينزل بشكل قوي. هلا بدنا نشوف شو هي، يمكن بواجي. بس بشكل عام جراف كتير كويس، سموث، وبنزين تمام كمان 100%. بس ضل هاي نظبطها ونجرب انتراج خلص. وهي كمان سيارة أمجد حوراني جاي يشيك عليها، تشيك سريع بس رندين ثلاثة. سيارة ليون سبيد تست، بنزل على فئة الدفع الأمامي، برضو عليها لينك، بس تشيك سريع. هاي السيارة وهي الموتور تبع السيارة، عليها 1008 تيربو وجي تي 28. كمان اجى محمد عليان نشيك على سيارة عروة. مثل ما قلت لكم كل حدا عم بشيك قبل سبيد تست. اللي ما بيعرف، هاي سيارتي القديمة اللي نزلت فيها، كنت سبيد تست 2012 2013 ونزلت فيها تل رمان. نفس الشكل من برا، بس الموتور شوي اختلف، التوربو شوي اختلف، صنبرصات، كم شغله. برضو هاي عليها جاريت جي تي اكس 28، عليها ستروكر 2200، بخاخات 2000 سي، كل شيء، كلاتش توين بليت، وعليها موتك M800. سيارة محمد تيسير مثل ما شايفين ورانا. صراحة هذا من أكثر الناس المجانين اللي بيسوقوا، يعني حتى أنا مستحيل بحياتي أطلع معه. يعني طلعت معه مرتين على الشارع ما برجع بعيدها، يعني فأتوقع بيطلع منه شيء حلو. هلا السيارة جهزت، صار معنا شوية مشاكل بالسيارة بس مثل ما شفتوا زبطناهم. حيجي يجرب السيارة هون، نطلع الحلبة يعمل شوية تستنج ويكون جاهز ليوم الجمعة للسبيد تست، وإن شاء الله يجيب مركز أول. يعني المهم فضينا، فتحنا الهانجر
هلا جاي محمد تيسير، رح تكون هلا هاي اتوقع اول سياره 4x4 بيعمل دونتس فيها هون، وما في احسن من محمد تيسير يكون اول واحد يجي يسويها صراحه. اتوقع حيطلع شيء منه حلو، مجنون هو مشعوط بالسواقه، بس بنفس الوقت عارف شو بيعمل. دخيت ولا لا؟ انت مش شايف السرعه اللي كانت برا؟ حلو حلو، هات وانت هات. قلت لكم هذا مجنون. خلصت حلقتنا لليوم مثل ما شفتوا. هلا حنجهز السبيد تست، ان شاء الله تكون عجبتكم، ونشوفكم الحلقه الجايه.